انا قررت اشتري كاميرا سعرها 260 الف جنيه، ما تقلقش ده سعرها بالعدسه، وهقول لك في الاخر ممكن توفر في سعرها ازاي. كنت محتار في الاول هختار ايه، وبعد تفكير كتير اخترت السوني اف اكس 3، وبعدها اتصدمت من سعر كارت الميموري لوحده ب 3500 جنيه. انت مصدق؟ بس طلع عشان نوع معين بسرعه في 60. خد بالك من الحوار ده. اخترت عدسه من سيجما 28 45 الاف 1.8، ودي كينج معاك في اي حاجه في البدايه. في علبه الكاميرا معاك الشاحن والكاب، وبعد كده الهاندل اللي فيه مدخلين اكس ال ار تقدر تسجل عليهم الصوت في الكاميرا مباشر. ركبت قطع مخصوص عشان توزع حمل العدسه وتسهل التصوير بالعرض او بالطول، ووصلت البطاريه وكارت الميموري. واللحظه المنتظره الهاندل بتاعها، واللي يحسسك انك ماسك كاميرا سينما مش لصناعه المحتوى. وده صح فعلا لانها سينما لاين تتقارن بالكاميرات الاكبر منها بمراحل. طبعا ده كله بفضل الله. ولو محتاج اي كاميرا عموما غاليه او رخيصه وعايز تبدلها بكاميرتك القديمه او تشتري مستعمل بضمان من مكان محترم، فرشح لك كاميرا اكس ستور. صراحه كانوا متعاونين جدا وعندهم حاجات مستعمله وجديده. انا بدلت معاهم ال 250 دي وخدت السوني، وده طبعا ابجريد مش منطقي بس تمام. وبصراحه يعني دي احسن حاجه حصلت لي في 2025.